بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ما تروحوش، اليوم راح نعطيكم la recette تاع الشربة شطيطحة. راح نوريكم à peu près ونقول لكم باللي كل شيء مبروك على مول العرس، ان شاء الله ربي يبارك فيه. شوف، جاب لنا اللحم ما شاء الله، سقيقة نجيبوه من غرفة من تمايا. اصبر يا بسم الله. شوف، جاب لنا اللحم الله يبارك، هاوليك وراه. donc الا خرجت الماكلة ماشي مليحة عليا. زيد اروح الشريبه لهنا. شوف، هاو عندي اللحم تاع الشربه، الله يبارك ما شاء الله. وري لهم، وري لهم الداخل. ها شوف، هاو ليك عندي ال deuxième قازان، هاو ليك وراه. هذا يرفد 4 كيلو تاع الفريك وهذا يرفد 2 كيلو تاع الفريك. شوف الملح، بسم الله، تاع 4. شوف، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. زيد هذا، واحد، زوج، ثلاثة، c'est bon. نحبس. شطيطحة، واحد. ها هذا نقصوا له سكر شوية. شوف، هاي يا الله، ها c'est bon. زيد عندنا فلفل ابيض، هاوليك فلفل ابيض، ها فلفل ابيض هاوليك. بسم الله. شوف، بسم الله والصلاة والسلام على رسول. صلوا على النبي، الفايدة تاعي كي تصلوا على النبي. عندنا وشنو؟ الحمار ما شاء الله، هاوليك هاي الحمار. ها ها تقولوا ما يوريناش. ها هادو دير لهم زوج، تقولوا ما يوريناش. شوف هاي الحمار، ها زيدوا لها هنايا شوية تاع الشربه. هاي الدرسه، شوف الدرسه هذه فيها الثوم، فيها طرشي اليابس، فيها طرشي الاخضر، فيها هذه مدروسة بالمهراس. شوف الله يبارك، هاي ما شاء الله، هاي الدرسه تاعنا ما شاء الله، هذه هي الصح. فاش شطيطحه هاليك وراح هاي الشرب. ها قولوا ما يوريناش. ها يا خويا مول العرس تاع اليوم هذا، نقولوا له ان شاء الله مبروك عليك وجمع الله بينهم في الخير. اليوم راني خايف بزاف بزاف بزاف. هذا قال لي راني نتبع فيك، والله راني خايف اليوم، راني خايف كش ما يطلق عليا ثان. شد كيف. ها هاي زيدوا نديروا البصله في الشربه. شوف، بسم الله، هاي بصله، بصلة ملح. بسم الله، هاي زيدوا الطوماطيش تاع الحبه. شوف هاي، الله يبارك، هاي لك. شوف، وعندنا الخضرة، زيدونا الحوا. هاي لك وين راهي هاي الخضره. دوك نزيدونا الحوا هنا في بلاصة الطوماطيش. ها بروبو خضرة كيما راكم تشوفوا، زروديه. نديروا لها زوج تاع طماطم هكذا، زوج بايط. ها احسب معايا، زوج كبيرة هذه نديروا لها خمسة مغسولين طوماطيش. ها شوفوا قدامكم، خمسة، هالك خمسة، هاي ثلاثة، زالوا زوج، هاي لك c'est bon، خلاص coupe. نزيدوا لها النعناع. ها النعناع نسيروه شوية. ها شوف، ها ونزيدوا لها النعناع اليابس. ها النعناع اليابس، هاي لك. شوف شوف، دقيقة برك وراه هذه. ونزيدوا لها حشيش الشربة كيما حبيتوا. انا نزيد لها، ها نزيدوا لها الحشيش، واللي حب يطلع طلعه كبيرة. شوفوا هذه نطلقوها داخل الطيب كيما نحبوا، ما نديروش هذه، ما نحبوا ما نديروش هذه. نديروا ربطه كبيرة كيما راهي لداخل، كي طيب نخرجوها ونرحيوها بال mixeur باش ما يبان والو فيها. نزيدوا لها شوية راس الحانوت. شوف راس الحانوت الاصفر، c'est bon. هيا نزيدوا لها فلفل الكحل. ها فلفل الكحل، ها ما درناش قبيلة. شوف، ها هاي فلفل الكحل، ها اوه شوف فلفل الكحل، ها هاي فلفل الكحل، c'est bon. دركا c'est bon. ها هو ما كانش نسمع، هذا طايح الميكرو الداخل. ها نزيدوا لها الخضرة، هاي لك هذه الخضرة ملحيه. ها شوف هكذا مول العرس باش كيحاسبنا، نقولوا له درنا هنا 5 باي طوماطيش، ودرنا هنا زوج، ودرنا هنا وحده، ودرنا هنا وحده، ودرنا هنا وحده، ودرنا هنا وحده، وانت حسب واش جبت. يلا ربي يبارك فيه ان شاء الله وربي يحفظه ان شاء الله يا رب العالمين. هايا c'est bon.